قدس هذا الماء وامنحه نعمة الأردن. أنت قدست مجاري الأرض وتنزلت علي روح قدوس من السماء واسحقت رؤوس التنين المختبئ فيها. أنت الآن يا سيدنا محب البشر ربنا يسوع المسيح الأمة الآن أيضا بحرور روح قدسك علي. قدس هذا الماء. آمين. ليكن ينبوع البركة. آمين. موهبة طاهرة. آمين. هلا من خطايا. آمين. طارد الأمراض. آمين. مخيفا للشياطين. آمين. ولا يقترب إليه شيء من كل القوات المضادة. آمين. مملوء من كل القوات الملائكية. آمين. لكي يكون لكل من يستقي أو يأخذ منه طهارة للنفس والجسد والروح. آمين. شفاء من الأوجاع وتقديسا للبيوت. آمين. نافعا لكل فائدة. آمين. أنت أيها الرب يسوع المسيح الذي جددت طبيعتنا التي ولدت بالخطية مرة أخرى بالماء والروح، أنت الذي أغرقت الخطية بالماء الذي ارتبها في عهد نوح، أنت الذي عضقت جنس الإبرانيين من عبودية فرعون بموسى والبحر، أنت الذي فرقت إسرائيل من ضلالة بلعال النار والماء في عهد إيليا، أنت الآن أيضا يا سيدنا قدس هذا الماء بروح قدسك ويمنح الذين يستعملون بكل نوع أو الذين يلمسونه أو الذين يشربون منه أو الذين يغتسلون منه أن يكونوا لهم طهرا وبركة ونقاء وخلاصا، لكي من جهة العناصر والملائكة والناس معا ومن جهة الذين يرون والذين يرون وليتمجد اسم القدوس أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آن ولا دار دور أبد الأبدين كلها. اللهم اجعلنا مستحقين نقول بشكر يا أبانا الذي في السماوات.